مرة ولا مرتين ولا 1000 ولا 2000. مرحبا حتى يقابل المعاجم ما في مرحبا. يا حبيبي الله يحفظك. والله العظيم قبلها جميل. يا مرحبا يا مرحبا يا مرحبا يا مرحبا. الساعة مباركة. يا مرحبا ويا مسهلا يا والله يا مرحبا. الله يحييك. والشيخ صلاح يقول بالشيخ علي يشرح الفاتحة والسار والجامع بالعلماء. لازم يصير مشايخ ومحبين الأساس يشهدوا الله على محبتهم الأساس والدعاء لهم. يا الله بالعكس. جزاك الله خير والجامع بالتدوين. دينها الدولة الله يسخرها في طاعته ويجعلها خالصة لله. شكرا فضيلة الشيخ صلاح. هذا الكوكب